سوري شاب احتل قلوب المراهقين العرب من أول غنية أصدرها، حقق ملايين المشاهدات على يوتيوب، وهو اليوم بيحتل الصدارة كأكثر الفنانين مشاهدة ومتابعة واستماع. الشامي. اليوم أنا بلبنان بعد ما عشت 13 سنة من حياتي لاجئ. هذا البلد اللي احتضنني واللي قدر الفن تبعي وطلقني للعالم كلياته. فأول شي رح أعمله اليوم بعد ما شايفين عم ترجع لبنان هو إني أتشكر هذا البلد العظيم اللي دايما كان منفسنا ومنبر الحرية والسلام. فما كنت خايف من هذا الشي اللي بينقال لي إني بمثل جيل، بس بما إني تلونت وانكب علي الحبر وكل حركة صارت بتعلم بمكان وصارت مسؤولية علي، بدي أقول لبلدي عيون الكون كله علينا، حبوا بعض، خلينا نرجع مثل ما كنا نقدم فن وحب للعالم كلياته. شكرا دائما لبلدي، وبهديها لهي الجائزة لبلدي سوريا الحبيبة.